الجمعة بالذات، الجمعة صل العصر ولا تعد إلا بعد صلاة المغرب، لأن هذا هو أفضل أوقات الجمعة، وهو وقت الإجابة. من دعا لله فيه أجابه، لأن من دعا لله في هذه الساعة وهو قائم يصلي. طيب هذا وقت نهي، كيف أصلي؟ قال العلماء يعني صلى العصر وجلس ينتظر المغرب، هذا مصلي، لأن الصلاة ينتظرها، ومن انتظر الصلاة فهو مصل. بث الأسرار هناك. من الذي يعلم الأمنيات؟ كل واحد منا عنده أمنية، وكل واحد عنده طلب، وكل واحد عنده هم، وكل واحد عنده مرضى، وكل له موتى، وكل له حاجة. هذه الحاجات والأمنيات والأمراض والكرب والذرية كلها مفاتيحها بيد الله جل وعلا. وادع للمسلمين ولك حتى تصلي صلاة المغرب.